الامور السياسيه المتسارعه، طبعا اخبار ما بنقول اخبار، هاي مو اخبار، هاي الامور السياسيه المتسارعه دعوه احمد الشرع الى واشنطن والحديث عن هذا الموضوع، وعم نشوف الناس هذا اللي انا سميته 3 ب قبل، ورح تجي المرحله الرابعه انه تطهير حتى كتائب تركمانيه او الكتائب السوريه اللي محسوبه على تركيا. نعم، سيتم تطهيرها بشكل كامل، وصدرت الاوامر لتركيا بالانسحاب ايضا. فكيف بدهم يحاربوا الارهاب ويحاربوا كل الكتائب اللي موجودة على الأرض من دون انسحاب؟ والجهاديين اللي موجودين على الخريطة السورية كلها لطيارات التحالف، وتبلش طيارات التحالف حصرات فيهم، مسيرات، اغتيالات، كذا، قادة، حتى القادة اللي محسوبين على تركيا، لأنهم كلهم موضوعين في قوائم الإرهاب، يعني مثل أبو عمشة وهدول والشلل هاي كلياتها انتهى شغل أبو عمشة. مساء الخير لكل الأخوة والأخوات اللي دخلوا معنا اللايف. طبعا ما راح أطول كثيرا اليوم، عم بنشاهد الشيء اللي عم بيحصل، والأمور السياسية المتسارعة. طبعا أخبار ما بنقول أخبار، هاي مو أخبار، هاي الأمور السياسية المتسارعة دعوة أحمد الشرع إلى واشنطن والحديث عن هذا الموضوع، وعم نشوف الناس تطلع وكل واحد بيعطي رأيه وتحليله على زيارته، وتتعدد الآراء على البسطات الموجودة في اللايفات كلياتها، وبتلاقي اللي بيحللها كل واحد على هواه عم بيحلل نوعا ما. وفي ناس انه ادركت ايضا انه صعوبة الموقف بشكل كبير جدا، خصوصا على الكتائب السوريين والجهاديين السلفيين قبل غيرهم، ايضا ادركوا خطورة الموقف اللي قادم. وانا قلت لكم بكل وضوح احمد الشرع ذهب الى واشنطن، اما بده يسلم مفاتيح سوريا بشكل نهائي ويجلس وما له علاقه بهذا الموضوع، يا اما مضطر انه يكمل الى الرمق الاخير وحسب ما طلب منه قبل ما حتى يجي على الحكم. نعم، اعتقد انه انا اكثر من مره حكيت هذا، وخلال الشهور اللي فاتت قلت لكم شخصيه احمد الشرع هي مختلفه عن شخصيه ابو محمد الجولاني، واحمد الشرع بالاساس جابوه ليطبق مشاريع قادمه على المنطقه كلياتها، لكن احمد الشرع لا يستطيع الفلتان من قيود ابو محمد الجولاني، مكبل من قيود ابو محمد الجولاني وتاريخ ابو محمد الجولاني بشكل كبير. فكل اللي حواليه جماعه الجهاديه السلفيه، تم اختبار ابو محمد الجولاني من قبل فرنسا. نعم، لما بعثوه انه يخلص على الجهاديين الفرنسيين اللي كانوا موجودين في مخيم في الشمال السوري، لكن ما استطاع. هذا كان اول اختبار لاحمد الشرع، بانه هل هو قادر فعلا انه ينفذ وعوده وينفذ الاتفاقيات اللي حصلت قبل ان ياتي له الحكم ام لا. وهذا امر هام للغايه. طبعا شفنا ما كان في اساسا زياره منسقه لاحمد الشرع الى واشنطن. واسمعوني كويس مشان تفهموا، أنا حسب متابعتي لجدول أعمال ترامب ما عنده بالمعمعة السياسية حاليا اللي موجودة في العالم كلياته، نيجيريا وفنزويلا والصين وأوكرانيا وغيرها، ولقاءات مع رؤساء الدول واتفاقيات وجمارك ورفع الجمارك ورفع الضرائب وخفض الفائدة والمشاكل الموجودة في الولايات المتحدة الأمريكية، إنه يطلع فجأة بيقول لك أحمد الشرع الصعلوك هذا الكزل هي إنه عنده وقت إنه يقابل شخصية تافهة مثل شخصية أحمد الشرع. حقيقة هو شخصية أتفه من التافهة بالمفهوم السياسي طبعا. ففجأة يطلع إنه في دعوة له ولازم يجي لعندهم، وهاي هذا طبعا كان قرار فرنسا اللي أرسلت ترامب إنه هذا الزلمة ترى على أساس زلمتنا وكذا، وهذا ما بيقدر، هذا عم بيضيع الوقت، هذا مبين انه ما راح يوفي بوعوده كلياتها اللي وعدنا اياه، لانه ما عنده القدره، مو لانه ما بده، لان ما عنده القدره. وفعلا هو ما عنده القدره يوفي بكل وعوده اللي وعدها. لا يستطيع محاربه الجهاديين، لا يستطيع انهاء الكتائب التركيه والسوريه اللي هي اغلبيتها موضوعه على قوائم الارهاب. طيب هلا بده يروح على واشنطن وفجاه بده يوقع على انضمام للتحالف الدولي لمحاربه داعش. طبعا هو ما في شيء اسمه انه دول توقع
على اتفاقية لمحاربة داعش. ما في هذا، لا المملكة العربية السعودية ولا الإمارات ولا ال 72 دولة الموجودة في التحالف الدولي ولا واحدة موقعة على هذا كتوقيع. هذا كلام كله كذب. ذهاب أحمد الشرع إلى واشنطن من أجل التوقيع على وثيقة لمحاربة الإرهاب، هذا كلام كذب للإعلام. ما في هذا الشيء. يعني هذا توم بارك طلع وقال هذا الكلام أول شيء، وبعدين طلع الصحافة الأمريكية وتحدثت عن هذا الموضوع عاري عن الصحة تماما. استدعى أحمد الشرع إلى واشنطن إن أنت بدك تحارب الإرهاب ولا لا؟ وهنا الإرهاب مو يعني بس داعش لوحده، يعني إنه مبطن إنه بدك تنهي كل الفصائل الإرهابية اللي موجودة عندك ولا ما بدك تنهيها؟ بدك تنهي المقاتلين الأجانب وتطرشهم بالبلدان المطلوب منها أنها تطرش فيها ولا ما بتقدر؟ هذا هو بكل وضوح. شو بدك مساعدات؟ نعم، موجود التحالف الدولي، موجود قوات سوريا الديمقراطية، بدك تمشي بأمرهم. برجع بأكد، بأمرهم، بأمر قوات سوريا الديمقراطية وأنت والمجموعة اللي معك، وبده يتحارب كل اللي موجود على الأرض. وهذا اللي أنا سميته 3B قبل. ورح تيجي المرحلة الرابعة إنه تطهير حتى كتائب التركمانية أو الكتائب السورية اللي محسوبة على تركيا. نعم، سيتم تطهيرها بشكل كامل، وصدرت الأوامر لتركيا بالانسحاب أيضا. فكيف بدهم يحاربوا الإرهاب ويحاربوا كل الكتائب اللي موجودة على الأرض من دون انسحاب تركي؟ بتتذكروا هذا الكلام؟ قبل أسبوع، ما أنه بعيد كتير اللي حكيت لكم إياه، إنه صدرت الأوامر إنه تركيا تنسحب من الأرض السورية لحتى يبلش مرحلة التصفيات فيها. وأنا بأكد لكم هذا الكلام، انه يجب على تركيا الانسحاب، لانه لخبطه الاوراق ما راح تسمح الولايات المتحده الامريكيه ولا بريطانيا ولا فرنسا بانه تركيا تلخبط الاوراق على الارض السوريه وتعمل منها فوضى. لا ابدا. يعني الهجوم حاليا من الكتائب السوريه على اي مكان في شرق الفرات هذا اسمه فوضى، وتعرقلت محاربه الارهاب اللي راسمينه للمنطقه كلياتها. طيب، احمد الشرع هل من الممكن انه يكون عنده شجاعه انه يقول للامريكان والله انا ما بقدر وكذا وهي وقفوني من هذا المنصب، مقابل انه انا يعني تشيلوني من قوائم الارهاب، ويا اخي انا حاولت معاكم وهذا اللي طلع بايدي؟ هل وارد؟ نعم وارد. يعني ممكن 3B يتطبق من دون احمد الشرع؟ نعم وارد انه يتطبق حتى من دون احمد الشرع، بس انا لا اعتقد، لانه احمد الشرع يتامل انه يعني اعطوني 6 اشهر ثانيه وانا معاكم وراح نحاول انه نخلص من الارهابيين اللي موجودين على الارض، بالمقابل انتم كمان ارفعوا عني شويه عقوبات وكذا، وخلوا شرق الفرات كمان يعني يتساهل معي بمساله البترول. راح يقولوا خلص معناته روح اعمل معهم اتفاقيه كشرق الفرات وكذا على مساله فيدراليه لا مركزيه، مثل هي اللامركزيه العسكريه اللي موجوده حاليا واللي اتفقوا عليها. طبعا انا بقول لكم شغله واحده، إلى الآن موجود اجتماعات مع قوات سوريا الديمقراطية اللي بيجوا من الشام من جماعة الشرع، وهاي لا يستطيعون الاتفاق على أي شيء. ليش؟ العقبة هي تركيا. لا يملكون قرار بإيدهم ولا يستطيعون اتخاذ أي قرار حتى. يعني انتم بتشوفوا الاداره الذاتيه بتقول لك نحن تقدمنا بالمفاوضات وقعدنا معاهم بدنا نعمل 3 كتائب وقدمنا اسماء. كله الاداره الذاتيه والقوات سوريا الديمقراطيه صادقه بكل شيء، هي اللي بتعمل عليها سياسيا انه تورجي العالم كلياته انه انا مستعد على كل الحديث. طلع ايضا الرئيس المشترك لحزب هادي امبارح، كان اول امبارح، وقال لك بكل صراحه انه مساله انه قوات سوريا الديمقراطيه تحط سلاح او وتنتهي وكذا، وهذا صار من الماضي، ما حدا بيتحدث فيه نهائيا، لا القوى الدوليه ولا غيرها، اكيد هذا الامر. وطبعا انا كنت بقول لكم من بدايه الحرب اللي حصلت وسقوط بشار الاسد، احنا مسالتنا مساله وقت. كلما مر الوقت اكثر نحن رح نتثبت اكثر وكذا وهاي، لحتى تبين الصوره الحقيقيه اللي موجوده فيها سوريا تماما. طبعا لازم تعرفوا شغله مهمه للغايه، لو لم تعلم الولايات المتحده الامريكيه انه احمد الشرع نفسه بخطر وحكومته بخطر ومعرضه لاي انقلاب في اي لحظه، ما استدعته الى واشنطن. هلا بيسالوني شلون؟ نعم هو بخطر وحكومته بخطر، مشان هيك استدعوا لي واشنطن مشان يقووه عسكريا وحواليه بقوات سوريا الديمقراطيه، انه ما يصير يحصل عليه انقلاب من الجهاديين الاجانب وغيره وغيره، وحتى من جماعته هو نفسه جماعه الهيئه سابقا وكذا، ما بيعملوا عليه انقلاب. فهو اللي راح يعمل عليهم انقلاب. يعني من عودته الى واشنطن راح يبلش بتصفيه الاسلاميين اللي موجودين عنده
رويدا رويدا. وراح يعمل أول شيء شو راح يغير؟ راح يغير قوى الحماية اللي موجودة حواليه، وراح يطلب من التحالف الدولي المساعدة بهذا الأمر. التحالف الدولي يعني قسد كمان معهم، وهم شركائهم على الأرض في قتال الإرهاب. هذا شيء معروف. فراح يقوي هاي ويبلش يعطي شوي شوي إحداثيات القادة والجهاديين اللي موجودين على الخريطة السورية كلها لطيارات التحالف، وتبلش طيارات التحالف حصلت فيهم مسيرات، اغتيالات، كذا قادة، حتى القادة اللي محسوبين على تركيا، لأنهم كلهم موضوعين في قوائم الإرهاب، يعني مثل أبو عمشة وهدول والشلل هاي كلياتها انتهى شغل أبو عمشة. أبو عمشة ما كان التحالف الدولي وأساسا يستهدفوه، ليش؟ كان بده إياه يروح مشان يعمل الشيء اللي صار بالسويدة والشيء اللي بيعمله. مين اللي عمل المجازر في الساحل؟ قوات أحمد الشرع؟ لا. هذا الكلام خطير. نعم كلام خطير، أنا بعرف إنه خطير. ليش؟ إمتى أنا ما حكيت كلام خطير؟ سؤال، أنا إمتى ما حكيت كلام خطير؟ وإمتى ما حكيت كلام الذي لا يحكى؟ أنا دائما بحكي هذا الكلام، أنا دائما بقول هذا الكلام تماما، والذي ما يسترجح هذا يقوله أنا اللي بقوله. نعم، من عودة أحمد الشرع سيبدأ تصفيات بكل الإسلاميين اللي موجودين بكل أشكالهم، سواء أخوان المسلمين وسواء جهاديين السلفيين. وأنا بظن، وسجلوها هاي، أنه بعد عودة أحمد الشرع بيومين ثلاثة رح توضع كل كتائب أو حركة أخوان المسلمين بالذات، حركة أخوان المسلمين بالذات في قوائم الإرهاب لحتى تستهدف، لحتى تستهدف. فإذا شفتوا حطوا حركة أخوان المسلمين نفسها في قوائم الإرهاب، عدا الدعاديش وعدا الهيئة وعدا هذول كلياتهم وكذا وهاي، تذكروني راح تبلش قطاف الرؤوس في سوريا، وبالتعاون مع أحمد الشرع نفسه. هو اللي قدم كل قادة داعش قرابين للتحالف الدولي لحتى أثبت لهم أنه هو الرجل المخلص لهم. فبمجرد ما يرجع أحمد الشرع من الولايات المتحدة الأمريكية، أنا أعتقد أنه بريطانيا والولايات المتحدة الأمريكية ستبدأ أنه تضع قادة أخوان المسلمين في قوائم الإرهاب، ووقتها راح تتفاجئوا بشكل كبير. طيب شلون بده يقضوا على الإسلاميين كلياتهم وأساسا الأخوان المسلمين مو موضوعة في القوائم الإرهاب؟ صح ولا لا؟ هذا تحليل شخصي، أنا من عندي بقول هذا الكلام، أنا من عندي كتحليل شخصي مثل كل التحليلات اللي قدمتها سابقا. فرح نشوف حركات الإخوان المسلمين اللي موجودة في سوريا كل قادتها رح توضع في قوائم الإرهاب، ورح تساعد مصر أيضا بهذا الأمر. وهذا الأمر طبعا السعودية رح يسعدها بشكل كبير. رح يكون بالنسبة للإمارات العربية المتحدة هي العرس، وهي اللي رح تمول الحرب اللي موجودة في سوريا كلها. يعني طلقة واحدة تنطلق من التحالف الدولي رح تكون بتمويل من الإمارات العربية المتحدة. قطر بعدت حالها، نعم، عن الموضوع كلياته، وبلشت تهاجم أحمد الشرع، وبلشت تهاجم الإخوان المسلمين، وبلشت حتى قناة الجزيرة تعمل بوجهة نظر مختلفة، وشوي شوي راح تتصاعد بهذا الموضوع. طبعا عرس بالنسبة لمصر، وضع حركة الإخوان المسلمين والجهاديين كلياتهم الموجودين، هذا بالنسبة لمصر عرس. الوحيد اللي راح تبكي على أطلالهم هي تركيا الحقيقة، لكن لا حول ولا قوة إلها، لكن لا حول ولا قوة إلها نهائيا. يعني المرحلة القادمة في سوريا هي مرحلة حقيقة فوضى أكثر، حرب على الإرهاب بشكل كبير باسم الإرهاب، لكن هذا بده يسوي قتالات كتير جانبية وكذا، بده يسوي كتير سرقة ونهب، بده يسوي كتير جوع وفقر، بده ينقتل من أبرياء كمان كتير. هذا حقيقة، الحروب دائما وقودها الأبرياء. واللي بالنهاية مين راح يموت أكتريتهم؟ هم المستعربين. هم المستعربين. الخطة اللي قلت لكم قبل 4-5 سنوات، كنت أخرج عند كمال بكور العربي اللي أنا كنت أنده يا جماعة ترى والله محرقة العرب السنة قادمة، وأنها لا أراها مؤامرة عليكم أنتم، لا تروحوا إلى الأطراف
الإسلامية هدول مشاريع أساسا جاءت لحرقكم. كنت أقول هاي مشاريع قادمة لحرقكم. نعم أنتم ما أنكم شايفينها، لكن خلال السنوات القليلة القادمة راح تشوفوها. وعلى فكرة لن ينجو عرب سنة إلا العرب السنة الموجودين في شرق الفرات. العرب السنة اللي موجودين في شرق الفرات راح ينجون من هاي المحرقة. طبعا مو كل العرب السنة اللي موجود في غرب الفرات كمان راح ينحرق، بس ما راح يضل بيت وما ينحرق فيه واحد واثنين وثلاثة وأربعة وخمسة وأكثر وأكثر. ليش أساسا ايش قد ضل عندهم؟ ما ضل عندهم شباب. والحرب القادمة راح تكون طاحنة، راح تقضي على ما تبقى من الشباب تبعيتهم. هاي كارثة كبيرة يعني، أنا بقول لكم إياها. وهذا يعني كل واحد عقله براسه بيعرف خلاصه. فالأخوة العلويين اللي كانوا يقولوا والله نحن نتعرض للمجازر وكذا وهي، هلا راح يصير مجازر بهذول أكثر من ما حصل فيكم أضعاف مضاعفة، وأكثر من اللي سووه بأهل عفرين أضعاف مضاعفة. أنا بقول لكم إياها حقيقة. وأكثر من اللي صار بالسويداء أضعاف مضاعفة راح يدفعوا أثمان نتيجة جهلهم وغبائهم وطائفيتهم وحقارتهم وندالتهم كثير، وما حدا راح يشفق عليهم. أنا بقول لكم إياه. مين بده يشفق عليكم يعني؟ مين من الأطراف حتى العرب السنة الثانيين اللي موجودين واللي هون مو مع فكركم ما راح يشفقوا عليكم. وسوريا تحتاج إلى فعلا تنظيف، تحتاج إلى تنظيف مو طبيعي، تنظيف يحتاج كثير دماء، وهذا اللي راح يحصل. بس تشوف يرجع أحمد الشرع من واشنطن وقرروا أنه يرفعوا عليه العقوبات، وحطوا حركة الإخوان المسلمين أيضا في قوائم الإرهاب، وإجا ظبط أموره شهر شهرين ثلاثة لحتى يدخل التحالف بحمايته كذا، وراح يبلش الحرق. راح يبلش الحرق في سوريا. وأنا بقول لكم إياه يعني، حتى قوات سوريا الديمقراطية ما راح تكون لها الدور الكبير على الأرض وكذا وهي. هدولاك راح يحرقوا الأرض من السماء، وقوات سوريا الديمقراطية راح تمشي بالأرض مشي حقيقة هاي. وراح يدخل اللواء أبو عمار تبع إدلب على إدلب، وراح يدخل تبع حلب على حلب، وهكذا كلياته. وجماعة الساحل اللي موجودين ضمن قوات سوريا الديمقراطية راح يدخلوا أيضا مع الروس ليسيطروا على الساحل السوري. وهذا اللي راح يصير. نعم أبو عمر الإدلبي وهاي كلياته، وهذا اللي راح يصير حقيقة. بقول لكم إياه. راح يجمعوا لكم الإرهابيين كلياتهم في وسط سوريا. تتذكروا الخريطة اللي شوفتكم إياه؟ وقلت لكم بهذا المربع اللي وراح ياخذوا الحدود التركية أيضا، فيضلوا هدول في الوسط، لا إمداد ولا أي شيء، ويبلشوا فيهم حرق وضرب في وسط سوريا إلى ما شاء الله. وهذا اللي راح يصير فعلا. وبرجع أكرر لكم النقطة الهامة للغاية. مجرد ما رجع أحمد الشرع من واشنطن وشفتوا بلش الكونغرس الأمريكي على إدخال جماعة الإخوان المسلمين أيضا في قوائم الإرهاب، يعني صدر القرار بإنهاء كل أشكال الإسلاميين الموجودين على الأرض السورية. يعني عندك أنت إخوان المسلمين، وعندك أنت الجهادية السلفية، وعندك الدواعش، وعندك الأفلام كثير فيهم. سويداء ما لها علاقة بهذا الموضوع. سويداء راح ينعمل على الإقليم تبعها، بس احنا يعني كمان عم بشوف انه يا اهل السويداء اجتمعوا على كلمة واحدة. وهذا الكلام اللي انتم طالعين فيه وهذا بتخون هذا وتخون هذاك، ترى هاي المرحلة احنا مرينا فيها كتير وتعذبنا. فأتمنى ما بتمروا هاي المرحلة لتأخروا المشروع تبعكم سنوات طويلة جدا. وهدول الأغبياء اللي موجودين يعني حتى في السويداء وبيخرجوا بمنابر وكذا وبيخونوا هون وبيخونوا هونيك، ومان وعرفان يقعد على مكان وكذا، انت بعت. هذا نصيحة يعني، أنا مو مشان شيء، أنت بتضر شعبك. وأنا هنا بعطي رؤية سياسية، ماني حتى أنا أنصحك وكذا. ما راح أخاف عليك مثل ما راح أخاف على شرق الفرات، هذا أمر طبيعي. وما راح يعني أحب قضيتك أكثر من قضيتي. أنا زلمة ما بكذب، قضيتي الكردية أهم القضايا بالعالم كلياته. أنا ومن بعد الطوفان
لكن انه باعتبار انه مصالحنا مشتركه، وباعتبار انه ما بدي انتم تتاخروا لحتى احنا مشروعنا كمان ما يتاخر كتير وكذا وهي، فانا بعطي الرؤيه السياسيه لهذا الموضوع، لا اكثر ولا اقل. فالانقسام اللي عم بيصير، الانقسامات اللي عم بتصير عندهم وكذا، وهذا عنده رأي وهذا عنده رأي وهذاك عنده رأي، حبيبي هنا ما في شيء اسمه رأي. وبعدين يطلع واحد، انا سمعت يعني اللايفات تبعتهم، واحد يقول لك هدول كثير من هدول القادة العسكريين كانوا حميماتية وكانوا ما بعرف ايش وكانوا بياعين خضرة. لك حبيبي المثقفين جبناء، المثقفين ما بيقوموا بالثورات، يهربوا ما بيشيلوا سلاح. نحن في شرق الفرات اللي استشهد هو اللي كان قبل ما يشيل سلاح، وبأيام بشار الأسد وحافظ الأسد كان هو الزعران بوقتها كنا نسميهم. هم اللي استشهدوا قبل كل الناس، هم أشجع الناس، هم اللي ضحوا، هم اللي حموا الشعب كلياته. ولولا هؤلاء بالأساس ما كان في ثورة عندنا، لأنه المثقف هرب والدكتور هرب والمهندس هرب والمعلم المدرسة هرب. هدول جبناء، الشجعان بس اللي بقوا. وهذا نقطة مهمة للغاية، نفس المرحلة اللي أنتم مرقتوا فيها نحن مرقنا فيها. فلا تطلع وتحكي على هدول والله اللي مستلم لي كتيبة قبل هالمرة كان مهرب دخان. ايه انسى هذا، هذاك كان وقت. بس هلا لما اجى نداء الوطن ونداء القومية ونداء الكذا، هذا ماضي كلياته كبوا وكذا وهي. كان بهذاك الوقت، بوقت بشار، بوقت حافظ، كان مرتشي، كان حميماتي، كان يوقف على باب المدارس، كان فتوة، كان زعران، كان كل أشكاله وكذا وهذا. بس أنت شوفوا هلا شو هو وبكرة شو راح يكون. هذا الوحيد اللي راح يعطي دم، هذا الوحيد اللي راح يضحي من شانكم. فالمثقف الأجرب اللي ما قاعد لي في أوروبا وقاعد لي بالخليج وبينظر عليهم، هذا اسمه إصلاحي عندنا. ليش إصلاحي؟ هذا انتهازي. هذا إذا بيشوفك انتصرت بده يجي يقعد على الكرسي ويقود من دفع الدماء. هذا ما له لازمة، حقيقة ما له لازمة. المثقفين لهم لازمة إمتى؟ لما تبني الدولة، وقتها له لازمة. بس هلا بالثورة هذا ما له لازمة. هذا بيعرقل، ما بيعمل ثورة. وهاي تجربة بقول لكم إياها. المثقف الجربان اللي شايف حاله فهمان كتير وكذا وهاي وبينظر على السياسيين وعلى العسكريين، هذا ما له لازمة بأيام الثورة. هذا بأيام الثورة بالعكس هذا مضر كتير، ما له فائدة. لكن مين اللي له فائدة أكتر شيء واللي بيعمل الوطن؟ هذاك الشاب اللي غير متعلم، اللي ضربت فيه النخوة وترك كل مفاسد الدنيا وكذا والتحق وشال السلاح وصار يدافع عن شعبه. هذاك هو اللي يبني وطن بالبداية، بدم هذاك اللي بينبني الوطن، مو بدم المثقف. طبعا هون المثقفين كمان أشكال، يعني مش نكون عرفانين، لأنه في مثقفين كمان بيوقفوا مع الثورة بقلمهم وبقلبهم وبيصيروا بيدافعوا عنا. بس هدول المنظرين، هدول احنا نسميهم إصلاحيين. وهدول الإصلاحيين هم أخطر الناس اللي على الثورة، أخطر من العدو. على فكرة اللي بيناتكم إصلاحيين وبينظروا هلا حاليا على الشيخ الهجري وبينظروا على الحرس الوطني اللي موجود، هو أخطر من جماعة، هو أخطر من جماعة الشرع نفسه، وأخطر من جماعة الهيئة اللي بيكفروكم معه. لأن هداك بتعرفوا عدوك وجاي يا بدك تقتله يا بده يقتلك. أما الإصلاحي اللي بقلبك هذا بيهدم وينخر من الداخل وأنت مانك حاسس عليه. أنا ما بتحدث عن المثقفين اللي بيوقفوا مع الثورة، أنا بتحدث عن المثقفين اللي بينظروا على الثورة. وهنا في مثقفين كتير بيوقفوا مع الثورة بس هم قلة حقيقة. المثقفين اللي بيوقفوا مع الثورة وبقلمهم وبإعلامهم وكذا، هدول قلة بيوقفوا مع الثورة وبيوقفوا مع أهلهم وكذا. وهذا أنا ما بحكي على هدول، أنا بحكي على اللي بينظروا على الثورة، اللي هرب على الخارج وهرب على مكان تاني ويجي ينظر على الثورة. الثورة لازم تعمل هيك وهذا خطأ وهذا صح وهذا كذا وهذا، وبيصير ينظر من بعيد لبعيد وبيعمل حاله فهمان، وهو لازم يكون القائد تبع الثورة. فهمت علي؟ هذا الإصلاحي.
اللي سميته أنا الإصلاحي. نعم. وعندما تسقط الثورة، يعني لا سمح الله إذا ما نجحت وكذا، راح يطلع هو نفسه كمان ينظر على الثورة ويقول لك شوف أنا ما قلت لكم إنه هذا صح كان وهذا غلط لهذا السبب إنه سقطت الثورة، بس لا تخافوا أنا راح أعمل لكم ثورة ثانية. هذا هو الإصلاحي، وهذا موجود شفتوا عند إخواننا قسم منهم أهل السويداء أيضا، وهذا أخطر نوع موجود على الإطلاق، وهذا اللي بيقود حرب خاصة على شعبه. يعني شوفوا أنا لما كنت بفتح عندي 2001 وكذا وهي دائما في الإصلاح اللي بيجي حتى بين الكرد، اللي بيجي وبيشكك بكلامك، اللي بيشكك بثورتك، اللي بيشكك بالقادة، اللي بيشكك بالعسكريين، اللي بيشكك وكذا، وإمتى هاي وإمتى هديك وإمتى هديك وإمتى هديك. حبيبي الثورة ما فيها إمتى هاي وإمتى هديك. هلا عندك أنت قرى كتير بالسويداء محتلة لساتها من بإيد الكتائب وكذا وهاي، ما بيطلعوا أهل القرى بيقولوا لأهل السويداء ليش ما تحرروا لنا قرانا وأنتم قراكم لسه موجودة بإيدكم وكذا وهاي؟ لا، بيطلع وبيدافع وكذا وبيقول لك لازم نحن نشتغل أكثر وكذا، لأنه قدر الجغرافيا أنه هاي القرى هي بالبداية ووقعت بيدها دولة ودفعوا ثمن كبير. نعم، باسم الانتقاد، ويقول لك هذا ديمقراطية بدي أنتقد. أكبر خيانة في حالة الثورة أنك تنتقد. أما تعطي رؤية سياسية ما في مشكلة نهائيا، يا أخي هذا غلط، رؤية سياسية. أما أنك تنتقد، شوف بقول لك شغلة واحدة، بدك تنتقد هلا، وأنا راح أخذ السويداء مثال كمان. إذا بدك تنتقد في كتير أخطاء، في نقص بالمواد الغذائية، في نقص بالمساعدات، في ناس بتاخد ناس ما تاخد، العدد الكبير بياخد 200 واحد 300 واحد ما بياخد مساعدات مثلا، الظروف كتير صعبة كذا. بدك تنتقد، شو تنتقد أنت؟ تنتقد النقص ولا تنتقد شعبك ولا تنتقد قادتك ولا تنتقد مين؟ وانت قاعد لي برا تنتقد. طيب روح أمن له المكان هذا اللي فيه نقص وبدك تنتقده، روح أمنه، اشتغل عليه. حاول انك مثلا والله في ضباط ما لهم مستحقين يكونوا موجودين في المكان الفلاني وكذا وهي، تواصل مع الضباط الثانيين الاحسن وحاول ترجعهم مثلا لانه انتم عندكم كان ضباط، احنا الكرد ما كان عندنا ضباط بالجيش. عندنا كم واحد كانوا مشحمين دبابات، يمكن شوفير صينيه، هذول الضباط اللي كانوا كرد موجودين، لان ما كانوا يعطيهم دور نهائيا. اكبر ضابط عندنا شو كان؟ مشحم دبابات. وحتى هذا اللي كردي اللي بيطلع لك هلا وعامل لايف وكذا وانا كنت ضابط وانا انشقيت، وانت ما انشقيت، لو انه مكانك كويس عند النظام ما انشقيت بالاساس، لانك انت كردي وكذا. هاي اكثر مكان كانوا يعطوك اياه ممكن له قيمه شحم دبابات، تبدل دواليب، ممكن سيارات، هيك شغلات ممكن كانوا يعطوك. راح يعطوك انت يعني على اساس تخوض ميجل 29؟ قصدك على مين؟ كل الضباط الاكراد بدون استثناء اللي كانوا موجودين بالجيش، جيش حافظ الاسد وبشار الاسد، كلياتهم ما ينعدوا على الاصابع. احسن واحد فيهم كان مستلم منصب كان مشحم دبابات. احنا ما كان عندنا، بس اهل سويدا كان عندهم، اهل سويدا كان عندهم ضباط وكان كذا ووصلوا لمراتب عاليه واصحاب خبره كبيره ايضا، دخلوا اكاديميات عسكريه وراحوا بعثات وكذا، يستطيعوا يستفيد منه الحرس الوطني الموجود حاليا. لا كان في ضباط كرد، كان في ضباط من اهل الساحل، كان في ضباط كرد مشكلين من عفرين كمان، كان في كم ضابط كردي، كان في، لا تقول ما في، لا في. من الجزيره ما كان في صاير، ما حدا بيتطوع لانه ما في قيمه. لا، بدك تتطوع مع مين؟ ما راح يعطوك شيء نهائيا، بالعكس راح تروح تتطوع تنزل، ما راح تسويها. فالتنظير على الثوره هو اخطر من العدو نفسه، وما بيكسر الثورات الا اهل الثوره نفسهم اللي يدعوا انه اهل الثوره، وهذا امر هام للغايه مشان الكل بيعرفوا. احنا تجاوزنا هاي المرحله يعني، وكان اصعب منكم بكتير، اصعب من اللي بيصير بالسويداء بكتير. نحن كان الحرب الخاصة شغالة، وكان عدو هاي الإدارة الموجودة الكردي قبل التركي وقبل السوركي وقبل جماعة النظام وقبل كل الناس، وإلى الآن موجودين هذول.
إلى الآن موجودين، مع أنه صار وحدة كردية وصار تقارب كردي وتقريبا الأحزاب كلها التقت، إلى الآن موجود بيناتنا هؤلاء الحثالة. إلى الآن موجود بيناتنا هؤلاء الحثالة اللي جايين يخربوا المشروع الكردي شو ما كان شكله، باسم الانتقاد وباسم الغرور وباسم الفهمان هو. وهذا نقطة هامة للغاية. بس نحمد الله نحن كلياتهم طلعوا برا، هدول الزبالة، هدول الزبالة تبعيتنا كلياتهم طالعين برا. نعم صوتهم عالي بالتيك توك وبالوسائل التواصل الاجتماعي وكذا، لكن على الأرض ما لهم تأثير، حقيقة ما لهم تأثير. وبرجع بقول ترى الثورة يقوم بها الشجعان، يقوم بها الأبطال أصحاب القلوب الميتة، ما بيقوم فيها اللي متربي على بسكويت، اللي يشتغل بسوق الهال، اللي كان يشتغل باطونش، اللي كان يشتغل مزرق، اللي كان يشتغل على ماطور، اللي كان يشتغل بسوق الخضرة. هدول أكثر الناس اللي بتحمل السلاح على فكرة، وتروح تدافع عن أوطانها لأنهم شجعان. المثقف ما بيشيل سلاح، بيهرب، وإذا بقي كمان راح يبقى بقلم وكذا، وهاي كمان شجاع يعني إنه يشتغل فيها. بس عمود الأساسي للثورات في بدايتها هم الشجعان. وديروا بالكم من المتسلقين، عندما تنتصر الثورات يبدأ المنظرين بالظهور ويفرضوا نفسهم عشان ياخذوا كراسي. ديروا بالكم من هؤلاء، هذول أخطر ما هو موجود على الأرض كلها.